السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله هنراجع مع بعض مراجعة كامل للمنهج الصف السادس المتوسط. نبدأ عندنا أسئلة اختياري وأسئلة صح وخطأ ومقال إن شاء الله. أول سؤال يا جماعة بيقول لي مجموعة حل المعادلة 3 كاف ناقص 1 بتساوي 5 من مجموعة التعويض. طالما جاب لي يا جماعة مجموعة التعويض لازم أستعمل المجموعة دي. تمام كده؟ أستعملها إزاي؟ هعوض مكان الكاف مرة بواحد مرة باتنين مرة بتلاتة وأشوف اللي حقق المعادلة مين. طب نجرب كده. الواحد 3 يا جماعة يبقى 3 ضرب الواحد ناقص 1 هل هيساوي 5؟ 3 في 1 3 ناقص 1 ب4. مينفعش يا جماعة الواحد لا يصلح. طب نجرب كده الاتنين يبقى 3 ضرب 2 ناقص 1. 3 في 2 بتساوي 6 ناقص 1 يساوي كام؟ 5. هو نفس الطرف الإيه يا جماعة اليسار. أختار يا جماعة الاتنين هي اللي صح. أختار الاتنين. السؤال التاني حل المعادلة يا جماعة. لما يجيلك رمز كده وفيه كسر أخلص من الكسر إزاي؟ أضرب في مقلوب الكسر الطرفين. هنا أضرب فوق وتحت 5 على 3 يا جماعة، وهنا كمان 5 على 3 اللي هو المقلوب ده، بحيث إن الخمسة تروح مع الخمسة. 3 مع 3 أصبح عندي هنا الطرف اليمين لام فقط. نضرب يلا 6 ضرب 5 على 3. 6 في 5 ب30. 30 اسم التلاتة يساوي كام؟ يساوي 10. السؤال ده موجب 10. السؤال اللي بعده بيقول لي حل المعادلة. إذا كان س زائد 7 بتساوي 14 فإن س ناقص بكام؟ هيحل المعادلة أجيب س بس الأول يا جماعة الأول لوحدها. هطرح من الطرفين 7 عشان أخلص منها تبقى س لوحدها. واضح؟ نروح مع بعض. أصبح س بس هتساوي 14 ناقص 7 ب7. يبقى س يا جماعة ب7. أعوض أنا كده 7 طرح 2 هتساوي 5. أختار 5 يا جماعة هي اللي صح رقم ألف. اللي بعده بيقول لي معادلة مجموع ثلاث أعداد صحيحة يا جماعة فردية. طالما قال لي فردية يا شباب الفرق بين كل واحد والتاني كام؟ الفرق 2 مثلا. الفرق بين الخمسة والتلاتة 2 وهكذا يا شباب. قال لي يساوي 9. كون المعادلة أعملها إزاي؟ هفرض إن العدد الأول نون. اللي بعده كام؟ اللي بعده يبقى نون زائد 2 زود 2. اللي بعده نون زائد كام؟ 3 زائد 4 معلش 4. قال لي مجموعهم كلهم أعمل مجموع يساوي 9. كون المعادلة كده يا جماعة. عندي كام نون؟ 3 نون أهو 3 نون. 2 زائد 4 6 يساوي 9 يا جماعة. هي دي المعادلة. اختار رقم كام؟ رقم ألف هي اللي صح. تكتب الجملة 6 أمثال عدد تساوي 24. 6 أمثال يا جماعة إن 6 ضرب س أو 6 س تساوي 24. ده الحل الصح اللي هي بقى. السؤال رقم 6 بيقول لي حل المعادلة. أرقام مطلقة يا شباب. طبعا أرقام مطلقة معروفة إن هي إيه؟ لازم تساوي عدد موجب. اللي يدخل جواها يطلع موجب. يعني بمعنى تاني لو أقول لك كده مثلا يعني -5 لازم تساوي موجب 5 يا جماعة. الرقم اللي يدخل هنا لازم يطلع بالموجب. تمام. طب هنا بيقول لي حل المعادلة ده يا جماعة يساوي -4. هل ينفع ارقام مطلقة تساوي سالب؟ مستحيل. دايما ارقام مطلقة تساوي ايه؟ لازم رقم ايه؟ موجب يا جماعة. موجب أو صفر. يبقى أقول له فاي اللي هي المجموعة الخالية يا جماعة مستحيل. حل المعادلة يا جماعة أعمل إيه عشان أحل المعادلة؟ أخلي الفاء أو الرمز لوحده. أطرح من الطرفين 16. هيبقى عندك يا جماعة كده دي راح مع بعضها. -12 -16 أجمعهم مع بعض. لما تلاقي الإشارات زي بعضها اجمع. يعني اتنين موجبين اجمع. اتنين سالبين برضه اجمع يا جماعة. هنا أجمع الخسائر. يبقى 12 أقول له هنا في الحالة هنا بيساوي سالب 12 و16 بسالب كام؟ 28 هي اللي صح. جمعنا الخسائر. باستعمال ترتيب العمليات يا جماعة حل المعادلة ديت. طبعا عندي في ترتيب العمليات ما بين القوسين الأول والأس بعدها. تمام كده. يبقى تاء هتساوي إيه؟ هقول له 4 تربيع بس لأن منفصل على 4 16. 4 في 4 ب 16 قسمة 5 ناقص 1 4. 16 قسمة 4 بتساوي 4. في العلاقة يا جماعة هو طالب مني المدى. خلي بالك اللي بيجي الأول هو السين هو المجال. التاني هو المدى. بس عندي شرط خلي بالك وأنا بجيب المجال أو المدى يراعى عدم تكرار العناصر. لو عندك كده المدى عندك إيه يا جماعة؟ 4 و6 و8 و10. أختار يا جماعة ده المدى. 2 4 و6 8 و10 اللي هي إيه؟ سؤال بقى. الدالة الموجودة يا جماعة دي الأم. الدالة مين؟ الخطية. عارفين الخطية طبعا يا جماعة اللي هي ص بتساوي س.
أو دالة س بتساوي مين؟ س. دي الخط احفظها كويس جدا، المعادلة لمين؟ الدالة الخطية اللي هي دي. طب أمال دي يا جماعة دي س تربيع، دي المعادلة الدالة التربيعية. تمام كده؟ اختار د هي اللي صح. السؤال رقم 11، قيمة الدالة يا جماعة دالة س بتساوي 6 س زائد 7 لما س بتساوي سالب 3. أحط بس س بسالب 3. طبعا هي علامة ضرب، خلي بالك، يبقى كأنها 6 ضرب سالب 3 يا شباب زائد 7. طبعا موجب في سالب بسالب، 3 في 6 ب18 زائد كام يا جماعة؟ 7. هنا إشارة مختلفة أهي، إشارة واحدة سالب واحدة موجب، أطرح باخد إشارة الكبير. 18 ناقص 7 بيديني 11، بس الكبير سالب يا جماعة يبقى سالب 11، الخسارة أكبر يبقى آخد إشارة الأكبر. ميل المستقيم، أنا عندنا طبعا قانون حافظينه كلنا، الميل بيساوي يا جماعة إيه؟ الميل بيساوي صاد 2 ناقص صاد 1 على س 2 ناقص س 1. ولو عكست برضه صح، يعني لو قلت له كده صاد 1 ناقص صاد 2، بس تحت برضه بدل برضه يبقى س 1 الأول ناقص س 2. الفكرة كلها فوق صاد وتحت س، والترتيب مهم. هسمي دي مثلا س 1 يبقى دي صاد 1، دي س 2 يبقى دي صاد 2، واشتغل يا جماعة. الميل هيساوي طبق في القانون، يلا صاد 2 هي سالب 4 ناقص صاد 1 اللي هي كام عندك؟ 3. تحت س 2 اللي هي كام؟ 7 ناقص يا جماعة كام؟ 6. سالب 4 سالب 3 إشارات زي بعضها، أجمع الخسائر هيديني سالب 7. طب 7 ناقص 6 1، يبقى الحل سالب 7 على 1 يا جماعة اللي هي سالب كام؟ سالب 7. واحدة فقط من المتابعات التالية ليست حسابية. إمتى يا جماعة تكون حسابية؟ لما يكون الأساس عدد ثابت. يعني هنا مثلا الأساس أجيبه إزاي؟ أقول له 10 طرح 5 ب5، 15 طرح 5 برضه يا جماعة 5 ثابت أهو، إذا دي متتابعة حسابية. هنا 30 ناقص 33 سالب 3، 27 ناقص 30 برضه يا جماعة سالب 3، يبقى دي برضه حسابية. سالب 4 أقول له 0 ناقص 4 يا جماعة، 0 ناقص 4 يعني زائد 4، 4 ناقص 0 4، 8 ناقص 4 4 يا جماعة، برضه دي إيه؟ متتابعة حسابية. هنا 13 ناقص 11 الأساس بيساوي كام؟ 2. طب 14 ناقص 3 1، اختلف يا جماعة، اختلف. طالما اختلف ليست حسابية، قلنا ليست إيه؟ حسابية. طيب الحد النوني يا جماعة أجيبه إزاي الحد النوني؟ كلنا حافظين طبعا متابعة الحد النوني، بيقول لك إيه؟ ألف نون بتساوي الحد الأول ألف 1 زائد نون ناقص 1 مضروبة في مين؟ في د. إيه هي د؟ مقدار زيادة كل مرة الأساس هو ألف 1 الحد الأول يا جماعة، الحد الأول. فهنا الحد الأول عندك ب9، خلي بالك أهو. طب نون بكام؟ اطرح بس 13 ناقص 9، أي حد طرح اللي قبله، أو 17 ناقص 13 صح برضه، ده طرح ده بيدينا يا جماعة كام؟ 4. هقول له كده الحد النون اللي هو ألف نون بتساوي الحد الأول ب9 زائد الأساس اتفقنا بكام؟ ب4، 4 ضرب نون ناقص إيه 1. هنا الدال أو هنا يا جماعة صح، مش مشكلة خالص يعني. الإبدال أبسطها يبقى ألف نون بتساوي 9. هنا أستعمل التوزيع، أضرب الأربعة مرة هنا ومرة هنا يا جماعة، وأقول زائد 4 في نون ب4 نون، و4 في سالب 1 بسالب 4. أجمع بس 9 ناقص 4 ب5، يبقى الحد النون بيساوي إيه؟ ألف نون هتساوي 4 نون زي ما هي، و9 ناقص 4 ب5 يا جماعة. 4 نون زائد 5 فين هي؟ أهي هي يا شباب. طب والحد العاشر هل هو ب45 يا جماعة؟ لا، أتأكد أحط مكان النون ده هيبقى 10. طب قال لي العاشر يبقى 4 على 4 10 ب40 زائد 5 بيساوي 45 يا جماعة، 45. يبقى فعلا هي الصح، الحد النون 4 نون زائد 5 والحد العاشر يساوي 45. قيمة يا جماعة المقطع السيني، لما يقول لي المقطع السيني في معادلة أحط السين بإيه؟ أحط الصاد بصفر. ولو قال لي المقطع الصادي أحط السين بصفر وأشتغل عادي جدا يا جماعة. فهو هنا قال لي المقطع السيني يبقى أخلي الصاد بصفر يا جماعة، دي أكنها صفر. 4 ضرب صفر بصفر، دي راحت. أصبح عندك يا شباب 2 س بس بتساوي 12. اقسم على 2 عشان أجيب المقطع، دي راحت مع دي.
9 على 2 بتساوي 6. يبقى مقطع يا جماعة س بيساوي كام؟ هو كام؟ 6. اختار ال6. مجموعة مرتبة من الأعداد يسمى كل عدد فيها حد. طبعا ده تعريف مين؟ تعريف المتتابعة يا شباب، تعريف المتتابعة. تعريفات مهمة جدا بتيجي في الاختبار. المعادلة الخطية يا جماعة المكتوبة بصيغة الميل والمقطع، أنا عندي طبعا أكتر من صيغة الخط المستقيم، منها الصيغة القياسية اللي هي عاملة كده قياسية يا جماعة أ س زائد ب ص بتساوي ج، أو تجيب قيمة هنا برضو صح. وفي كمان صيغة اسمها الميل والمقطع، دي عاملة ازاي؟ ص بتساوي م س زائد باء. م هو الميل يا جماعة، ده الميل. باء هو ايه؟ مقطع صاد. مقطع صاد. تمام كده؟ في صيغة تالتة اسمها الميل ونقطة. تحفظ الحاجات دي كلها تحفظها. عبارة عن ايه؟ صاد ناقص صاد واحد بتساوي الميل مضروب في س ناقص س واحد. دي يا جماعة التلات صيغ تحفظهم كويس جدا. طب هو قال لي صيغة الميل وايه يا جماعة؟ والمقطع هنا مين فيهم؟ ليه مش بالمنظر ده؟ صاد لوحدها والميل في س زائد باء، اللي هي مين عندك؟ صاد لوحدها اهي، هي دي يا جماعة ج. الميل ب4 ومقطع صاد ب-4. تمام كده؟ بيقول لي هنا حل المتباينة. كلمة يا جماعة حل المتباينة أول معادلة أجيب قيمة الرمز اللي عندي. طب عندك الرمز موجود مرتين هنا وهنا، أعمل إيه؟ اطرح الصغير فيهم. هنا 5 هاء هي الصغيرة، أقول له طرح 5 هاء وطرح 5 هاء. طبعا لما أطرح يبقى من طرفين عشان يبقى المعادلة أو متباينة مظبوطة. طرحت مع دي يا جماعة 5 هاء مع -5 راح مع بعض. يبقى عندك 6 هاء بس أقل من، طبعا 6 هاء ناقص 5 أنا معلش أنا آسف، 6 هاء ناقص 5 هاء بكام؟ ب1 هاء. هاء بس أقل من كام يا جماعة؟ الطرف التاني 3. يبقى الحل هاء أقل من 3. عددان تعريف طبعا يا جماعة برضه يكتب على الصورة س وص. دول تعريف مين؟ الزوج المرتب، عارفه طبعا. الزوج المرتب اللي هو عددان يكتب صورة إيه؟ س وص. ده تعريف. حاجة متباينة يا جماعة برضه، يعني هات س لوحدها طرف واحد ناقص 12 أخلص منها إزاي؟ أعمل عكس الحاجة، يبقى زائد 12 زائد 12. ده راح مع بعض، يبقى س بس أكبر من أو تساوي 8 زائد 12 كام؟ 20. أختار يا جماعة بقى. السؤال 21. اكتب معادلة المستقيم الذي ميله 5 ويمر بالنقطة 0 وكام؟ و8. أحل يا جماعة بصراحة بصح أي واحدة فيهم تعجبني، بالميل والمقطع ماشي، بالميل ونقطة برضه ماشي، بس هو تلاحظ هنا جايب لك، هو طبعا كله صح، ولكن هنا جايب لك الميل وجايب لك نقطة، يبقى استعمل ميل ونقطة يا جماعة أسهل. اللي هي بتقول لك إيه؟ بتقول لك ص ناقص ص واحد بتساوي الميل س ناقص س واحد، وأطبق فيها كده وأشوف. يلا س واحد اللي هي 0 دي س واحد، ص واحد اللي هي 8 يا جماعة، يبقى ص ناقص 8 هتساوي الميل اللي هو ب5 مضروب في س ناقص س واحد اللي هو 0، يبقى ص يا جماعة ناقص 8. 5 أضرب بالتوزيع مرة هنا ومرة هنا، 5 في س ب5 س، طبعا 0 راح خلاص، 5 بصفر بصفر. يبقى الحل أقول له ص ناقص 8 بتساوي إيه؟ 5 س. هل موجود حاجة زي كده هنا موجودة في الحل؟ لا، نعمل إيه؟ أوالي 8 الطرف التاني، يبقى عندك ص بتساوي 5 س، و8 س دي جاية بالسالب تروح لك بالإيه؟ بالموجب زائد كام؟ 8 يا جماعة. يبقى 5 س زائد 8 اللي هي رقم أ. يلا صح. طيب السؤال اللي بعده طلب مني المجال يا جماعة. اتفقنا المجال في العلاقة هو الإيه؟ اللي يجي الأول س، هو اللي يجي الأول يا جماعة ده، بشرط عدم تكرار أي عنصر. طيب يبقى 5 سالب 2، 5 تاني لا أخدها مرة واحدة بس، أقول له 5 يا جماعة ثم سالب 2 ثم كام؟ سالب 1. 5 سالب 2 سالب 1 اللي هي رقم إيه؟ مجموع حاجة المتباينة اتفقنا أخلي س لوحدها طرف والباقي كله طرف تاني. هنا مجموع 7 هطرح 7 وأطرح 7، يبقى س لوحدها أقل من 5 ناقص 7 يا جماعة بسالب 2. س أقل من سالب 2 اللي هي دي. اكتب معادلة المستقيم المر بالنقطة الأصل وميله 5 يا جماعة، وميله 5. المعادلة مثلا المقطع بيقول لك إيه؟
ص بتساوي م س زائد باء. تمام كده. طالما يا جماعة بمر نقطة الأصل يبقى مقطع ص بصفر. مقطع ص يا جماعة أهو أقول له صفر، لأن هي عاملة كده يا جماعة رسمة كده بمر نقطة الأصل كده. تمام. مقطع ص عندك عنده صفر. الميل بكام؟ بخمسة. أحط مكان بس دي خمسة يا شباب، ودي طبعا راحت. يبقى ص بس بتساوي خمسة إيه؟ س. اختارها فين؟ ص بتساوي خمسة أهي. اختار دي يا جماعة. الميل الرأسي يا جماعة المستقيم لو هو رأسي ميله غير معرف. ده تحفظها كويس جدا دي. الميل هنا غير معرف. عندي بالنسبة للميل يا شباب 3 حالات، أو معلش أنا آسف 4 حالات. أدي أول حالة، التانية، التالتة، والرابعة أهي. الحالة الأولى يا شباب لو الخط جاي كده يبقى الميل هنا موجب. لو الخط جاي كده يا جماعة الميل سالب كده بينزل. لو الخط أفقي يوازي محور س كده الميل يساوي صفر. ولو الخط يا جماعة رأسي بيوازي محور ص يبقى الميل هنا أقول له غير معرف. غير إيه؟ مع 4 حالات. احفظها كويس جدا. نرجع تاني للأسئلة. قال لك طبعا الميل المستقيم الرأسي أقول له إيه؟ غير معرف. حاجة المتابعة اتفقت أخلي هاء لوحدها. طب هاء مضروبة في 7 عكس الضرب قسمة. اقسم على 7 واقسم على 7 يبقى هاء بس أقل من 42 على 7 يا جماعة فيها 6 بس في إشارة سالب خلي بالك. يبقى هاء أقل من -6. اختار. اكتب معادلة المستقيم الذي ميله -1 والمقطع الصادي يساوي صفر. ماشي يا شباب. المقطع الصادي يساوي إيه؟ صفر. يعني المعادلة الأصلية بيقول لك ص بتساوي م س زائد إيه يا جماعة؟ باء. يعني الباء دي بصفر يا شباب. دي بصفر. والميل بكام؟ -1. أقول يبقى ص بتساوي -1 في س يعني سالب س. طبعا زائد صفر ما تكتبش خلاص. هي ص بتساوي سالب إيه؟ س. 28 بيقول لي إذا كانت دالة س بتساوي س تربيع زائد 11 أوجد دالة 3 يا جماعة. يعني إيه؟ أحط بس مكان السين 3 وأعوض. هنا يا جماعة هقول له هتساوي س تربيع على 3 تربيع زائد 11. 3 تربيع بتساوي 9 زائد 11 تساوي 20. اختار يا جماعة 20. حسابات عادية جدا. هنا الكلام مش واضح بس أعتقد إن هي مثلا إيه 2 س أو مثلا دي عبارة عن -2 زائد س يا جماعة. أعتقد يعني 2 زائد س. عايز س لوحدها اجمع الطرفين الاتنين. أنا افترضت إن هي كده -2 زائد س وشوف الحل هيجي معايا إزاي. طبعا -2 بعكسها -2 يا جماعة هيروحوا مع بعض. 4 زائد 2 ب6 يبقى الطرف اليمين خلاص س. اليسار أكبر من أو يساوي أول 6. أختار يا جماعة ك. الطباعة هنا مش واضحة ولكن حتى لو بعتها مش واضحة بس نقدر نخمنها إن شاء الله. السؤال يا جماعة رقم 30. أي مما يأتي يمثل معادلة المستقيم وبين في الشكل. خلي الخيارات كلها على جنب مش مشكلة خالص. أنا أجيب أنا الصح. المعادلة بتقول لي يا جماعة إيه؟ بتقول لي ص بتساوي م س زائد باء. أجيب الميم وأجيب الباء. أجيب ميم إزاي يا شباب؟ عد الإحداث الصاد عندك 1 2 3 وهنا يا جماعة 3 والسيني 1 2. يبقى الحل الميم بتساوي كام؟ الميم بتساوي 3 على 2 بس ده نازل كده يبقى أحط سالب. انتوا اتفقنا قبل كده سالب. تمام. جبت الميلة خلاص أهو. طب الباء اللي هي إيه؟ مقطع صاد. الجزء المقطوع من صاد يا جماعة اللي هو لو الجزء ده كده من صفر لحد ده كام؟ ده برضه بتساوي 3. يبقى صاد بتساوي الحل أهو. الميل 3 على 5 على 2 معلش أنا آسف على 2 س زائد كام باء بكام قلنا؟ ب3. الجزء ده كده يا جماعة 3. ده الصح. هي هنا الطباعة مش واضحة. أعتقد هي اللي فيها 2 تحت وهي تبقى هي اللي صح يا جماعة. السؤال 31. أي مما يأتي هو التمثيل بيان المعادلة يا جماعة. 2 س ص بتساوي 2 س يعني مقطع ص بصفر لازم هو رؤوس الأصل. طب كله مر الأصل يا جماعة. طب مين الصح؟ عوض كده بس مثلا يا جماعة أي واحدة. حط س مثلا بواحد يبقى 2 في 1 2 في 1 ب2. يبقى لما س بواحد الصاد كان بكام؟ ب2 أهو. 1 مثلا هنا أهو 2 ده 1 2 يا جماعة. حط لي هنا كده. طبعا دي مش موجودة. المشكلة بس هنا المسألة فيها غلط مش معروفة هل هي 2 ناقص س ولا 2 س. الطباعة برضه مش مظبوطة يا جماعة في السؤال ده.
لو قلت 2 س لازم تمر النقطة دي يا جماعة، 1 و2 تمر هنا، طبعا تمر ب3. خلي بالك معنى كده ايه؟ مكان ده 2 زائد س، حط س بواحد كده، يبقى 2 زائد 1 بتساوي 3 يا جماعة. اهي هنا دي، يبقى في الحالة دي الصح هو الخيار الأولاني. معلش الطباعة مش مظبوطة، بس السؤال الباقي كله تمام يعني، باقي صح. معادلة المستقيم الممر بالنقطة 4 و5 وميله 3 بصيغة ايه؟ الميل والمقطع. أنا ممكن أحلها من نقطة مرة واحدة مباشرة يا جماعة، ممكن أحلها بميل ونقطة وأنا أحولها لميل والمقطع، ده صح وده صح. طيب هو جاب لي نقطة وجاب لي ميل، الأسهل أحلها بالميل ونقطة، أقول له صاد ناقص صاد واحد بتساوي الميل س ناقص س واحد، وأعوض يا جماعة يلا. يبقى صاد ناقص صاد واحد بكام؟ ب5. الميل 3، س ناقص س واحد اللي هو 4. أفك ده بالتوزيع أضرب ده جوه، يبقى عندك هنا إيه؟ صاد، أكتبها معلش هنا، يبقى صاد ناقص 5 بتساوي، اضرب ده هنا بالتوزيع مرة هنا ومرة هنا يا جماعة، 3 س ناقص كام؟ 3 في 4 ب12. طيب ميل المقطع يعني صاد في طرف لوحدها، بسيطة جدا، أودي ال5 طرف التاني، يبقى صاد هتساوي 3 س زي ما هي سالب 12 وتبقى موجب 5 يا جماعة، هيجينا في الآخر سالب كام؟ سالب 7. إن خسارة أكبر، سالب 12 موجب 5. أختار يا جماعة 3 س زائد 7 اللي هي صاد أهي ج. تكتب المعادلة بالصورة القياسية يا شباب. طبعا اتفقنا الصورة القياسية يعني إيه؟ أخلي س وصاد في نفس الطرف، ماشي، والرقم الحر لوحده. طب هنعمل إيه يا جماعة؟ أدخل لي بس هنا كده، أضرب مرة هنا ومرة هنا، يعني صاد زائد 7 بتساوي سالب 5 في س بسالب 5 س، سالب 5 ضرب 1 بسالب 5. أجيب ال5 هنا يا جماعة هنا نفس الطرف، يبقى 5 س زائد صاد، ودي 7 على الطرف التاني، طبعا هي موجبة تروح بالسالب، سالب 7 سالب 5 يبقى نجمع الخسائر يا جماعة، سالب 12. خلاص كده يبقى 5 س زائد صاد بتساوي سالب 12 اللي هي رقم أ. من المستقيم يا جماعة المعامد، طبعا عارفين إن في الميل والمقطع صاد بتساوي م س زائد باء، ده الميل. ده المستقيم العمودي يا جماعة ميله عامل إزاي؟ نقلب ده، خليها ما هي م على 1 تبقى 1 على م، نحط إشارة، فالميل هنا يا جماعة سالب نص، المعامد له أجيبه إزاي؟ اقلب خليها 2 على 1 وغير الإشارة يا جماعة، هي سالب خليها موجب، 2 على 1 يعني 2، أختار الميل. معادلة المستقيم مكتوب بصيغة الميل ونقطة يا جماعة، هنا الميل ونقطة اتفقنا على اللي هي عاملة إزاي؟ هي عاملة كده صاد ناقص صاد واحد بتساوي الميل س ناقص س واحد، الوحيدة اللي بالمنظر ده هي ده. يكون المستقيمان يا جماعة معادلتهم صاد بتساوي 2 س وصاد بتساوي 2 س زائد 3، مالهم دول؟ طالما الميل يساوي الميل إذا هما متوازيان، تحفظها حفظ. الميل يا جماعة يساوي الميل متوازيان، الميل هو باتنين والميل هنا برضه باتنين، يبقى متوازيان. طب افرض السؤال جالك الميل مثلا هنا ب2 على 3 يا جماعة، والتانية ميلها سالب 2 سالب 3 على 2، مقلوبه غير الإشارة، هنا في الحالة أقول له متعامدان. لو جات لك كده أقول له إيه؟ متعامدان، المقلوب وغير الإشارة، لكن الميل يساوي الميل متوازيان. تكتب المعادلة ص ناقص 10 بتساوي 4 في س زائد 6 بصيغة الميل والمقطع إزاي يا جماعة؟ حلينا زي كده دلوقتي. هعمل إيه؟ هدخل 4 جوه يا جماعة بالتوزيع، يبقى ص ناقص 10 بتساوي 4 في س ب4 س، و4 ضرب 6 بيساوي 24. طب من المقطع يعني إيه يا جماعة؟ يعني ص لوحدها في طرف والباقي كله طرف تاني، يبقى ص هتساوي 4 س زي ما هي، سالب 10 تروح هناك بموجب 10، موجب 10 موجب 24 يبقى موجب 34، يبقى 4 س زائد 34 يا جماعة اللي هي بقى. من المستقيم لازم معادلة يا جماعة س بتساوي 1. طالما قال لك احفظ الحتة اللي جاية دي، أي معادلة س بتساوي بس ده مستقيم رأسي. ماله عامل ازاي يا جماعة؟ غير معرف. لو كان ص بتساوي يبقى ماله بيساوي 0، واضح؟ لكن س بتساوي ماله غير معرف، عامل كده يا جماعة، هيدا كده والخط ايه كده، س بتساوي مثلا 1 هنا عند 1،
ده الميل غير معرف. التمثيل البياني المناسب للمتباين يا جماعة هو طبعا الرمز ميم أكبر من أو يساوي 6. ميم أكبر من أو تساوي 6، والميم برضه أقل من أو تساوي كام يا جماعة؟ كل ما هو أقل من 3. صح كده؟ أشوف فين اللي فيها ميم أكبر من 6 أو يساوي دي مثلا، وأكبر من أقل من إيه؟ من 3. صح يا جماعة، ألف صح. تمام كده؟ اخترت دي. كل ما هو أكبر من 6 كل ما هو أقل من 3. اللي بعدها حاجة متباينة يا جماعة، ده هي القيم المطلقة. اتفقنا عليها من شوية. القيم المطلقة مالها؟ مستحيل تساوي صفر، فهتبقى مستحيل تساوي سالب، معلش تساوي سالب، فتبقى أقل من السالب. دي برضه يا جماعة مستحيل. يبقى ده حل الفار. القيم المطلقة لازم تكون إيه؟ تكون موجبة أو صفر. طيب حل المعادلة أو متباينة يا جماعة المركبة، يعني عايز الرمز لوحده. طبعا دي اتنين في بعض. أحلها ازاي ببساطة يا جماعة؟ بسهولة جدا. الأول أخلص من 3 ثم أخلص من 2. أخلص من 3 إزاي؟ هي مطروحة. اجمع هنا 3 يا جماعة على جميع الأطراف 3. هنا 3 كمان برضه، وهنا كمان 3. 5 و3 يبقى 8 أقل من أو تساوي. دي راحت مع دي. 2 س أقل من 13 زائد 3 يا جماعة يساوي 16. عايز أخلص من 2 دي كمان. اقسم كل الأطراف على 2، يصبح السين بس في النص أكبر من أو تساوي 8 على 2 فيها 4. 16 على 2 فيها إيه؟ 8 يا جماعة. يبقى 4 وهنا 2، بس هنا يساوي وهنا لا يساوي. خلاص، اختار إيه؟ الأولى يا جماعة هي الصح. حل المتباين يا شباب. هنا خلي بالك سالب 6 صاد أقل من 2 سالب 42. هضطر أقسم على كام؟ عشان أجيب صاد لوحدها أقسم على سالب 6. هنا حاجة مهمة جدا جدا جدا. لما أقسم على سالب العلامة تغير اتجاهها دي. لما أقسم دي واحدة مع بعضها يا جماعة يبقى صاد بس هتبقى أكبر من. طب سالب 42 على سالب 6 بيدينا موجب 7. يبقى صاد أكبر من كام؟ من موجب 7 يا جماعة. تتكتب كده أو تتكتب لفها وتتكتب كده برضه نفس المعنى واحد. هنا صاد أكبر من 7 أو 7 أقل من صاد. هنا صاد أكبر من 7 نفس المعنى يا جماعة. أختار صاد أكبر من 7 اللي هي إيه؟ ألف. دي معلومة مهمة جدا. لما تقسم أو تضرب على عدد سالب علامة تغير اتجاه. مجموعة حل المتباين ده يا شباب. أخلص من 2 هي مطروحة. اجمع 2 واجمع 2 يبقى س بس 6 زائد 2 8. أختار أكبر من أو تساوي إيه؟ 8. العبارة التي تعبر عن عدد زائد 2 يا جماعة لا يزيد. عدد يا جماعة واعتبر مثلا س أو م، بقول لك أنا م زائد 2. كلمة لا يزيد يعني هو بالكتير يا جماعة 7، يعني يساوي 7 أو أقل من 7. أقول له أقل من أو تساوي إيه؟ 7. واضح كده؟ يبقى م زائد 2 أقل من أو تساوي 7 اللي هي رقم ج. مجموع الحالة المتباينة يا شباب دي برضه مهمة جدا جدا اللي جاية دي. خلي بالك لاحظ الهاء موجودة في الطرفين. الأول نبسطها، أضرب 2 هنا مرة وهنا مرة، أصبحت 26 هاء ناقص 6 أقل من. أضرب يا جماعة 2 في 13 ب26 هاء ناقص 2 في 3 ب6. طبعا لما أطرح من الطرفين يا جماعة 26 هاء عشان يخلص من الهاء. طرحت بره خلاص. أصبح عندك إيه؟ سالب 6 أقل من سالب 6. هل يا جماعة العبارة صحيحة؟ إمتى كنت لو كان في يساوي هنا أقول لك صحيحة، لكن هي كده غير صحيحة. رقم أقل من نفسه ما ينفعش يا شباب. يبقى الحل ده يا جماعة الحل عندك مين؟ فاي. طب لو كانت بفرض صحيحة مثلا قال لك كده حل سالب 2 مثلا أقل من 12، دي برضه معادلة صحيحة. في الحل ده أعمل إيه؟ أختار دي يا جماعة. يبقى لما يجي لك متباينة صحيحة أختار جميع الأعداد المتحققين، لكن غير صحيحة أختار إيه؟ أختار فاي. أسئلة مقالية يا جماعة. أوجد مجموع الحل المتباينة دي يا شباب. هحلها بنفس الأسلوب برضه. أخلص من الستة هنا أقول له إيه؟ 3 س طرح 6 طرح 6 يبقى 3 س بس. طبعا دي راحت مع بعضها. أقل من أو تساوي 15 ناقص 6 ب9. عايز س لحالها أقسم على 3 وأقسم على 3 يبقى س أقل من أو تساوي كام؟ 3. أجي على خط الأعداد يا جماعة أهون أعمل دايرة مغلقة. طب ليه مغلقة؟ عشان في يساوي كل ما هو أقل من 3.
كده يا جماعة إلى ما لا نهاية. دي كده معانا واضحة؟ طب هنا بقول لي مثل يا جماعة ما بين العلاقة دي وقت المجال والمدى. طبعا ده هيكرر مرتين مش لازم يتكتب تاني يعني. 2 مع 4 المجال عندك اللي هو إيه؟ ال2 وسالب 5 وواحد. 2 جت مرة تانية يا جماعة ملهاش مرة تانية واحدة بس. المدى عندك 4 وعندنا كمان 2 وسالب 3 و3. واضح؟ لما تيجي ده بخط السايمة طبعا هوصل 2 راح على 4 يا شباب، سالب 5 راح على ال2، 1 رايح لسالب 3، 2 كمان رايح على مين؟ ل3. واضح كده؟ طب أنا أعملها زي يا جماعة هنا بالخط البياني، يعني هعتبر ده 1 2 تبقى جاهزة. 2 مع 4، 2 من س يا جماعة مع 4، 1 2 3 4. أحط النقطة دي. سالب 5 عد من س، 1 2 3 4 5 يا جماعة، و2 موجب أهي يا جماعة. 1 وسالب 3 يا جماعة، 1 وسالب 3 أدي الواحد، أنزل تحت يا جماعة 3 1 2 3 أهي. في كمان 2 و3 يا جماعة، 2 و3، 2 يا جماعة و3 موجب هنا كده. كده مثلنا. لما يقول لي هات الجدول نفس الشيء بالظبط، أنا مش عايز أكتبه تاني بس الجدول ده يا جماعة هو طبعا هتقول له إيه؟ طب أنا همسح التاني لو طبعا عشان أشوف الأسئلة. دي عبارة عن إيه يا جماعة؟ 2 مع 4 سالب 5 مع 2 1 مع 3 يا جماعة، 2 مرة تانية مع كام؟ مع 3. دي سالب 3. ده اسمه إيه؟ الجداول. واضح كده؟ السؤال الثالث طبعا قال لك هنا يا جماعة هات المجال والمدى. المجال هو مين المجال؟ تقول له 2 وسالب 5 و1. ما قلتش 2 مرة تانية، خلاص مرة واحدة بس. هكتبها هنا، هكتب السؤال هنا. المجال تقول له 2 سالب 5 و1. الله أكبر. المدى اللي هو الواي 4 2 سالب 3 و3. مثل المعادلة الآتية يا جماعة. صلب بتساوي سالب 4 س زائد 2. هنا ده الميل يا جماعة، ده الميل وده مقطع صاد. أنا أرسم المسألة يعني بسهولة جدا. في أكتر من طريقة الحل خلي بالك، بس طريقة سهلة جدا أنا دلوقتي. مقطع صاد طبعا اللي هو 2، الميل اللي هو سالب كام؟ 4 يا جماعة. طيب أبدأ بالميل يا جماعة. 2 مع محور صاد والواحد 2 وأحط نقطة. الميل بكام؟ 4 على 1، خليها 4 على 1. تمام يا شباب؟ يبقى همشي على محور واي 4 وإكس 1. عد كام يا جماعة؟ ده 1 2 3 4. وواحد فين؟ الميل طبعا سالب، بتيجي أروح يمين يا جماعة. الميل سالب. خلاص كده وأوصل ده بده كده. يبقى أنا كده رسمت. طبعا تواصل بالمسطرة يكون أحسن. مش صح جدا يا جماعة. ممكن تعمل طريقة مختلفة عن كده كمان، إن أنا أعمل جدول صغير أقول له س وصاد، أحط كام للسين وأجيب كام للصاد. مثلا أقول له س مثلا بصفر يا جماعة، صفر، يبقى سالب 4 في صفر بصفر، صفر واتنين، أو فعلا صفر واتنين. نقطة كمان مثلا 1، سالب 4 ضرب 1 سالب 4 زائد 2 يبقى سالب 2 يا جماعة. 1 فعلا أهو مع سالب 2 تحت، وصلهم ببعض يا جماعة يكون معاك الحل صح. يعني أكتر من طريقة. حل المتابعين. هقول له يا جماعة هنا إيه؟ 23 ناقص تاء أقل من، هنا أدخل ليه بالتوزيع جوا يا جماعة، أضرب مرة هنا ومرة هنا، بنفس الشيء مرة هنا ومرة هنا. 2 تاء ناقص 2 في 9 18 ناقص 3 في تاء بإيه يا جماعة؟ 3 تاء ناقص 6. أجمع بس. 23 ناقص تاء أقل من أو تساوي 2 تاء. دي يا جماعة كام؟ طبعا هنا معلش أنا آسف، 2 تاء وناقص 3 تاء يبقى سالب 1 تاء بس، سالب 1. دي مع دي يبقى سالب إيه؟ سالب 1 تاء. طب سالب 18 سالب 6 بيدينا إيه؟ سالب 24. طيب هنا يا جماعة سالب 1 تاء أخليها في طرف واحد، ماشي؟ هجيب دي الطرف التاني هنا.
أو أطرحها من الطرفين. خلي بالك أطرحها من الطرفين. أقول له كده أهو، دي سالب تاء بقول له زائد تاء، وهنا زائد تاء. خلي بالك روحوا مع بعض. مين باقي لك؟ الباقي 23 أقل من أو تساوي سالب 24. هل يا جماعة عبارة صحيحة؟ دي عبارة خاطئة. طالما العبارة خاطئة يبقى الحل عندك فاي. حل فاي. أو تقول له لا يوجد حل. ليه؟ العبارة صحيحة خاطئة. طب لو كان العبارة صحيحة قول له الحل مجموعة الأعداد الحقيقية. السؤال اللي بعده، أوجد الحد النوني للمعادلة. الحد النوني طبعا حافظينه كلنا اللي هو إيه؟ ألف نون بتساوي الحد الأولاني ألف زائد نون ناقص واحد مضروب في مين؟ في د. الألف واحد الحد الأولاني يا جماعة هو الاتنين. ألف واحد عندك أهو باتنين. طب والدال اللي هو الأساس يا شباب، اطرح 8 ناقص 2 بيديني 6، أو 10 ناقص 8 برضه يا جماعة 6. دال بتساوي 6. عوض بس كده يبقى ده هيساوي، أقول له ألف نون بتساوي ألف واحد اللي هو عندك 2 زائد الدال بست مضروبة في مين؟ نون ناقص 6 ناقص واحد. اضرب جوه بالتوزيع يبقى الحد النوني بتساوي 2 زائد 6 في نون بستة نون ناقص 6. يبقى ألف نون بس بتساوي يا جماعة 6 نون زي ما هي. 2 موجب وسالب 6 يبقى سالب كام؟ 4. ده أسميه الحد النوني. أسئلة الصح والخطأ. يزداد عدد السعرات الحرارية المحروقة بزيادة عدد الدقائق. المتغير المستقل هو عدد الدقائق يا جماعة. مين بيجي الأول؟ مين السبب في الشيء؟ الدقائق اللي جت الأول ولا السعرات الحرارية يا جماعة؟ طبعا لما الدقائق زادت السعرات الحرارية زادت، يبقى المستقل اللي حصل الأول هو مين؟ الدقائق. دي عبارة صحيحة. المعادلة دي يا جماعة معادلة مستحيلة الحل، صح ولا غلط؟ طبعا صح. ليه؟ لما أطرح 5 من الطرفين هيبقى عندك 5 هتساوي سالب 4. ده طبعا شيء مستحيل. دي عبارة برضه صحيحة. بس لما هنا طبعا بس رقم أو كلمة محذوفة هتوضحها. الصدامات المتباينة العلامة أكبر من أو يساوي يا جماعة. هذه علامة أكبر من أو يساوي، فإنها تمثل على خط العدد بدايرة إيه؟ مغلقة. برضه عبارة يا جماعة إيه؟ صح. الحد كله صح. الحدين تلاقيهم متتابعة يا جماعة، ده هم 10 و12. أشوف هنا زودت كام؟ 4. أنا زودت 4 زودت 4 8 زائد 4 12. اللي بعده كام؟ 12 و4 كمان 16. بقول لك 10 و12 ما يبقى حله غلط. هم 12 و16. المستقيم لازم معادلة توصل بتساوي سالب 3 س زائد 3 يمر بنقطة كام؟ سالب 2 و3. أحط مكان س 2 سالب 2 وأشوف هيطلع 3 ولا لأ. سالب 3 يا جماعة ضرب سالب 2 هيدينا موجب 6. 6 زائد 3 هيدينا 9. يبقى ده غلط. العدد الذي يجعل العبارة يا جماعة ده صحيحة دايما هو مين؟ الصفر. طبعا الصفر زائد الصفر، صفر زائد الصفر هيساوي صفر. عبارة صح. الأساس يا جماعة الجزء الأساسي هنا اطرح أي رقم طرح اللي قبله. 7 ناقص 3 4. 11 ناقص 7 4. 15 ناقص 11 برضه يا جماعة 4. تبقى عبارة صحيحة. سؤال 8. المعادلة تتضمن كام مطلقة للتمثيل المقابل. هي كام مطلقة س ناقص 5 بتساوي 6. طب خلي يا جماعة دي على جنب دلوقتي ونجيبها احنا بنفسنا هنا. أجيبها ازاي؟ أول خطوة أعملها أعد الخطوات دي. ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام 10 خطوات يا جماعة. النص بالظبط عند مين؟ عند الستة، بحيث هنا 5 1 2 3 4 5 وهنا 1 2 3 4 5. أقول له يا جماعة هنا إيه؟ أقول له س ناقص اللي في النص بالظبط 6 كام مطلقة بتساوي المسافة دي كام؟ دي 5 ودي يا جماعة 5. أقول له بتساوي 5. إذا العبارة دي عبارة إيه يا جماعة؟ عبارة خاطئة. إحنا نستبدلهم ببعض. أبدل ده مكان ده. سؤال رقم 9 بيقول يا جماعة هنا المتباينتان س أكبر من أو يساوي 5 وس أقل من أو يساوي 9 يا جماعة تسمى متباينة مركبة. طبعا يا جماعة لو جاب لي واحدة بس منهم أسميها متباينة بسيطة، الاتنين مع بعض زي كده أكبر من وأقل من أو العكس أسمى مركبة عبارة صحيحة. حاجة المتباينة 13 أكبر من 18 زائد راء هو سالب إيه 5 أكبر من راء مع أو راء أقل من سالب 5. أحلها وأشوف.
نحلها أخلص منها إزاي؟ هنا 18 موجب، أطرح 18 وأطرح 18، أصبحت الراء بس أقل من، هنا يا جماعة دي ادينا سالب إيه؟ سالب 5. عبارة صحيحة. الصورة القياسية المعادلة الخطية أ س زائد ب ص بتساوي ج. طبعا دي عبارة يا جماعة سهلة برضه تحفظها كويس جدا. عند ضرب عدد في سالب في المتباينات فإننا نغير اتجاه الإشارة. طبعا دي برضه عبارة صح يا جماعة. نقول مثلا سالب 2 س أقل من ولتكن 8 مثلا. هقسم على سالب 2 يا جماعة الطرفين، تبقى س الحاجة دي أقول له أكبر من غير اتجاه العلامة سالب 4. واضحة كده؟ تبقى دي عبارة صحيحة. يسمى كل حد في المتبعة حد. طبعا برضه عبارة يا جماعة عبارة صحيحة. شكل المكون يمثل دالة يا جماعة. أعرف دالة ولا لأ إزاي؟ بعمل اختبار خط رأسي. أعمل خط رأسي كده، قطع مرتين ليست دالة. لو مرة واحدة بس يبقى دالة يا جماعة. هنا قطع مرة أقول له ليست دالة يا جماعة، فالعبارة هي غلط. ليست دالة. المتباين يا جماعة ليس لها حل. صح. ليه؟ القيمة المطلقة دايما أكبر من الصفر، مينفعش تقول له سالب. القيمة المطلقة دايما أكبر من الصفر يا جماعة، أو تساوي صفر. الدالة الخطية هي دالة تمثل بيانا بخط مستقيم. دي تعريف مين؟ الدالة الخطية احفظها. إذا كانت ضرب ميلين مستقيمين غير رأسيين يساوي سالب 1 فإنهما متوازيين. طبعا يا جماعة لا، غلط. السؤال ده غلط. ليه؟ لو حصل ضرب الميم 1 في ميم 2 بيساوي سالب 1 فإنهم متعامدان. طب إمتى يكون متوازيان؟ لو كان ميم 1 يساوي ميم 2. من الخط المستقيم الذي معادلته يا جماعة ص بتساوي 5 هو صفر. قلنا من أول الحصة أي خط يا جماعة ص بتساوي ده أفقي. ص بتساوي عامل كده مثلا. ص بتساوي 5 هنعمل أجي عند 5 وأعمل خط ده يوازي محور مين؟ السينات. ميله بيساوي صفر، يبقى عبارة صحيحة. المعادلة ص بتساوي 6 ليس لها ميل. ازاي؟ 6 يا جماعة، دي 5 يبقى دي 6. بيوازي برضه محور السينات. ميله بيساوي صفر المفروض، يبقى ده برضه غلط. لها ميله بيساوي صفر. ها بتساوي 5 فإن القوة برضه كاملة. هنحط بس مكان الهاء 5، يبقى 3 ناقص 5 بتساوي قوة مطلقا سالب 2 زائد 3 يا جماعة. طبعا دي بتساوي 2 موجب زائد 3 يدينا كام؟ يديني 5. كم مطلقا بنخلي الرقم يطلع موجب دايما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.